السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا تبادلات لا كاتريام بارتي في الدرس ديالنا ار ال سي، تبادلات الطاقية في دارة كهربائية ال سي مثالية. ما هي اشكال الطاقة في دارة كهربائية ار ال سي؟ اشكال الطاقة كاين جوج، كاين طاقة مخزنة في المكثف وطاقة مخزنة في الوشيعة. دونك الطاقة الكلية في الدارة فهي تنقسم جوج ديال الطاقات، شي حاجة مخزنة في المكثف على شكل طاقة كهربائية، وجزء من الطاقة مخزن في الوشيعة على شكل طاقة مغناطيسية. إذن أشكال الطاقة الكهربائية زوج، مغناطيسية وكهربائية. الكهربائية مخزنة في المكثف والمغناطيسية مخزنة في الوشيعة. في دارة كهربائية مثالية. ماذا نقصد بالمثالية؟ يعني ما فيهاش كاع المقاومة، لا ديال الوشيعة لا ديال الموصل الأومي. هناك انحفاظ في الطاقة الكهربائية بحيث أن المركبة المسؤولة عن ضياع الطاقة اللي هي المقاومة الداخلية للوشيعة أو الموصل الأومي ما كاينش. دونك اللي غيضيع الطاقة ما كاينش. إذا يتم التبادل الطاقي بانحفاظ، صافي أنني عندي 10 جول في المكثف تتخرج وكتعاود كترجع عاوتاني 10 جول. دونك وهذا كيعني أن هناك تبادل طاقي دون ضياع للطاقة. إذا في الدارة الكهربائية المثالية كاين اللي تيقول لك باش نعرفها أنا مثالية. الدارة المثالية هي اللي تيكون فيها غير مكثف سعته سي ووشيعة مثالية. الوشيعة المثالية كيكون عندها غير معامل التحريض، صافا. دونك لا سيركيلاسيون ديال الكورون في هاد السيركوي هذا غناخدو هذا هو لو سونس. الوغ التوتر عكس المنحى، التوتر عكس المنحى. إذا في التبادلات أشكال الطاقة أو الطاقة الكلية، دونك هذه الطاقة الكلية نسميها لو توتال. الطاقة الكلية إجمالية تنقسم إلى قسمين، تنقسم إلى طاقة مخزنة في المكثف تسمى بالطاقة الكهربائية، والطاقة مخزنة في هذه تقدروا تكتبوا أو. أنا تندير هاد الرمز تدير أو، فوالا إنرجي. دونك إنرجي توتال، إنرجي إلكتريك وإنرجي مغناطيسيك. الإنرجي مغناطيسيك هي الطاقة المغناطيسية. إذا جوج، دونك طاقة مخزنة في المكثف وطاقة مخزنة في الوشيعة، بحيث أن هادي سميناها التعبير ديالها 1/2 سي إس أو كاري، وتسمى بالطاقة الكهربائية. فين كتكون مخزنة في المكثف emmagasiné dans le condensateur. أما الطاقة الإنرجي مغناطيسيك دونك فهي 1/2 ال إي أو كاري، وهي الطاقة المغناطيسية. الطاقة المغناطيسية بلا ألف، مغناطيسية. الطاقة المغناطيسية مخزنة في الوشيعة، فوالا. دونك هذا التعبير. أما التوتال فهي الطاقة شنو قلنا لها الكلية. جميع أنواع الطاقات كتكون عندنا باش بالجول. الوحدة ديال هذه دونك لو جول إي لي زوطخ أوسي، حتى هادو الجول. إي بارفوا تيكون عندنا في التمارين وحدات ديال التحويل 1 ميلي جول. 1 ميلي جول هو 10 على بويسونس موان 3 جول. الناس كاين اللي متيعرفوش التحويلات. دونك كنا نديرو المخطط الطاقي. المخطط الطاقي نكتبو غير بعدا اسود، كيعطيونا في التمارين بعض المرات خاصنا نكونو نعرفو نقراو. ناخدو الطاقة، صافا، وهنايا غناخد الزمن، صافا، زيرو. نبداو من زيرو. الوغ في اللحظة البدئية شنو تيكون عندنا؟ تيكون عندنا المكثف مشحون، صافا. شوف كيبدا كيتفرغ، من بعد كيعاود يتشحن، كيتفرغ، يعاود يتشحن، يتفرغ، يعاود يتشحن، يتفرغ خلال مرور الزمن. في المقابل عند التفريغ ديال المكثف الوشيعة كتبدا الطاقة ديالها كتزاد. شوف المكثف كيتفرغ هو اللي كيكون مشحون بدئيا، دونك اوتوماتيك هاد المنحنى هذا فهو منحنى للتوتر الكهربائي للطاقة المخزنة في المكثف.
لانه خصو يكون عامر في النوبه الاولى تي ايكال زيرو. شوف ولكن الوشيعه في اللحظه البدئيه شوف القيمه الحمراء فين كاين عندنا في الزيرو، صافي انها مفرغه. ملي كيبدا يتفرغ هذا كيبان لك هذا المنحنى هذا كيتزاد، يعني ان الطاقه كتجيها من المكتف. وصافي تيبقى هادشي هذا بشكل اللي هو دوري. ملي كتبغي تحدد الدور فكتحددو من بين جوج ديال القيم اللي عندها نفس سميتو نفس اللون، يعني ما بين الطاقه الذروه ديال الطاقه المغناطيسيه والذروه ديال الطاقه المغناطيسيه. شفتي ما خديتهاش من هنا لهنا، خديتها من هنا حتى لهنا، دونك هذا كيتسمى تي زيرو الدور. وكتقرا مثلا عندك هنا 10 وعندك هنا 20، دير 20 ناقص 10 وتعطيك شحال عندك، وترد البال الوحدات اللي عاطينك هنايا. فوالا دونك هنا بالزرق باللون الازرق كيمثل لنا الطاقه الكهربائيه، باللون الاحمر كيمثل لنا الطاقه المغناطيسيه. اما الطاقه الكليه فهي اللي كاين عندنا في الدرواش. هذا الشيء هاي تتبقى كيفاش دايره، شوف واخا نبقى غادي بها تبقى ثابته. اذا هذه الطاقه الكليه وهي الطاقه الكليه، هذه الطاقه الكليه في الداره الكهربائيه. دونك هذا هو التبادل الطاقي اللي كاين عندنا في الداره الكهربائيه السي ميشيل. الوغ دابا شنو غادي نديرو؟ دابا غنحاولوا نبينوا كيف تنحفظ الطاقه الكهربائيه في الداره السي رياضيا. وكاينين جوج ديال الطرق، غندير معكم جوج ديال الطرق، الطريقه ديال الاشتقاق والطريقه اللي غنستعمل فيها العلاقات المثلثيه. دونك نقدر نمسح هنا فوالا. غنبداو الطاقة قلنا الكلية. دونك فوالا لنبين رياضيا أن الطاقة الكلية في السي تنحافظ. نبينو أنها كتنحافظ صديق كوا صديق، أنني غنبين أن الطاقة ما تضيعش. دارة كهربائية السي يتم التبادل الطاقي دون ضياع ديال الطاقة. صافي عندي 5 جول دازت 10 دقائق نجي نقلب نلقى في الطاقة ديالي عندي 5 جول. فوالا عرفتي بحال عندك شي جوج كيسان ديال الماء وتتخوي واحد في واحد بلا ما تطيح شي حاجة. دونك ما عندكش الضايع، يعني داكشي اللي كاين في المكتف كتفرغ في الوشيعة، من بعد كتشحن الوشيعة وكيعاود يتم التفريغ ديالها في المكتف، ويتم هذا التفريغ بشكل دوري خلال مدة زمنية سميناها تي زيرو. الوغ كيفاش نبينو رياضيا ان الطاقة تنحافظ؟ دونك كاينين جوج ديال الطرق، انا غنستعمل طريقة واحد هنا عن طريق العلاقات المثلثية. كاينين جوج ديال الطرق تبعوا معايا. الوغ لينيرجي توتال قلنا هي لينيرجي الكتريك بلس لينيرجي ماغنيتيك، ياك؟ لينيرجي الكتريك هي 1 على 2 سي فوا ال سي او كاري، واللينيرجي ماغنيتيك هي 1 على 2 ال اي او كاري. داكوغ؟ ونعلم ان يو سي يقرا يو ماكس في الكوسينوس ديال دو بي سور تي زيرو فوا تي بلس في. واخا دونك انا ولا عندي دابا التعبير ديال يو سي، انا نعرف هذا التعبير هذا هو الحل ديال المعادله التفاضليه كنعرفوه. الوغ ديجا عندي دابا يو سي بقى خاصني التعبير ديال اي، و اي شنو هو اي؟ اي هو سي فوا دي يو سي سور دي دو تي، يعني اي هو السي في الاشتقاق، يعني بحال نقولوا هو السي في الاشتقاق ديال يو سي. يعني غناخذ هذا التعبير هذا ديال يو سي وندير له هنا الاشتقاق. شنو يعطينا؟ تولي عندك اي فوا اي ماكس في الكوسينوس ديال دو بي سور تي زيرو فوا تي بلس في. شنو درت الخاوه؟ خديت هاد التعبير يو سي هذا عاودتو هنا وغندير له لا ديريفاسيون. هاد دي سور دي تي هي دات لنا بريم. الوغ تولي عندك اي هي سي ناقص يو ماكس تخرج لنا تنخرجوا هاد دو بي سور تي زيرو على برا. ملي كندير الشقاق شنو كيبقى عندي؟ دو بي سور تي زيرو فوا تي بلس في.
الوغ الشقاق ديال الكوسينوس هو ناقص السينوس ياك، الشقاق ديال الكوس هو ناقص السين. وعندي هنايا هاد 2 بي سور تي زيرو تخرج على برا، تولي عندي اي هي ناقص سي فوا اي ماكس في 2 بي سور تي زيرو. غادي نخرج نعاود نشرح 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس في. الوغ ولي عندي التعبير ديال اي جوج هو نسميه جوج، وعندي التعبير ديال يو سي اللي هو واحد. الوغ نعوض العلاقة واحد وجوج فين؟ في تعبير الطاقة الكلية. فين هو التعبير ديال الطاقة الكلية الإخوان؟ هو هذا ديال الطاقة الكلية ياك. شنو يولي عندنا؟ الطاقة الكلية اش ولي عندنا؟ شوف هي واحد على جوج فوا سي. غنعوضو دابا يو سي. شنو هي يو سي؟ قولوا لي. هي يو ماكس في الكوسينوس ديال اش؟ ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس في او كار ياك، زائد واحد على جوج فوا ال فوا اي أس 2. فين هي اي؟ هي هادي. الوغ نعوض بلاصة اي ناقص سي فوا اي ماكس 2 بي سور تي زيرو فوا تي فوا سينوس ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس هادشي كامل أس 2. الوغ يولي عندنا واحد على جوج سي فوا يو ماكس. يو ماكس أس 2 هي او كاري ياك، فوا الكوسينوس او كاري ديال اش؟ ديال 2 بي سور زائد واحد على جوج فوا ال ناقص أس 2 هي سي ناقص هي سي او كاري. يو ماكس أس 2 هي يو ماكس او كاري 2 بي سور تي زيرو او كاري فوا سينوس او كاري ديال اش؟ ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس في. الوغ لاحظتو بلي هادي درت لها هادشي اللي عندي هنا برودوي. الوغ كل ما ندير لهم أس 2 أس 2 أس 2. فوالا دونك هذا التعبير ديال الانرجي توتال. ولكن حاجة مهمة شنو هي؟ هو انني عندي هنا واحد التعبير ديال اش؟ ديال 2 بي سور تي زيرو لكل أس 2. تعقلوا اننا وجدنا ان في لابارتي اللي كانت قبل ان تي زيرو إيكال 2 بي راسين اس ياك. تعقلوا على هادي. الوغ كيف نجيب هنايا؟ دونك هنا تولي عندي رفعنا أس 2 و أس 2، تولي عندي تي زيرو او كاري إيكال 2 بي او كاري في الراسين ديال ال سي. تولي عندي غير ال سي. لا رفعتي أس 2 تعطيك أس 2. هنايا هي أس 2 والراسين مشى ليا مع الكاري. دونك تولي عندي ال فوا سي ولا بون هي ديك تي زيرو على 2 بي او كاري. شوف مازال نقادوها، غنضرب هنا في المقلوب. شنو تولي عندي؟ تولي عندك هي 2 بي سور إيكال 1 سور ال سي. متفقين معايا ولا لا؟ إلا قلبتي هادي حتى هادي غتقلب ياك. تولي عند ا أس 2 على بي أس 2 هي ا على بي لكل أس 2. دونك تولي عندك هي 2 بي سور تي زيرو او كاري. تري بيان. دابا هاد التعبير هذا اللي حصلت عليه هنا شنو غندير له؟ غادي نشدو نعاود من بعد ما لقينا التعبير ديال الطاقة الكلية. رجعنا للحل ديال المعادلة وشقيتو مرة واحدة باش نحصل على التعبير ديال يو سي والتعبير ديال اي. هزيتهم عوضتهم فوالا ونشرت بأس 2. تري بيان. عطوني هاد التعابير هادو باش يبانو ليا طوال وقباح شوية. الوغ رجعت للحل ديال المعادلة اللي هو تي زيرو إيكال 2 بي راسين ال سي ورفعت لنا أس 2. انا شنو باغي ندير؟ باغي نلقى هاد التعبير هذا. انا ندير عليه كربون. هاد التعبير هذا هو اللي باغي نقلب عليه، باغي نجبدو. ملي غنجبد هاد التعبير ديال 2 بي سور تي زيرو غنحيد هذا وغنعوضو باش نعوضو بهاد التعبير اللي لقيت هنايا. دونك ملي غنمشي غنكتب شنو غادي نكتب؟ غتولي عندي هاد التعبير هذا ديال الطاقة يولي عندي هو واحد على جوج فوا سي يو ماكس او كاري في الكورس ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس في او كاري. وغنجي هنا زائد واحد على جوج ال سي او كاري
فوا اي ماكس او كاري. الوغ شوف فوا اي ماكس او كاري وصلت هنا باش نعوضها بواحد على ال سي فوا سينوس ديالها ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس في او كاري. الوغ شنو الاختزالات اللي غيكونوا عندي؟ عندك هنا ال سي وعندك ال سي ياك. غير هنا لاحظ بلي ال سي سي او كاري يعني غتمشي غير سي وحده. الوغ شنو يبقى عندك؟ واحد على جوج سي اي ماكس او كاري كوس او كاري 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس في ياك ها وحده زائد واحد على جوج مشات لي ال تبقى عندي سي فوا اي ماكس او كاري مشات لي سي وحده مع سي بقات عندي سي فوا سينوس او كاري ديال 2 بي سور تي زيرو فوا تي بلس في. الوغ هنا تيبان لكم بلي عندكم واحد العامل مشترك ياك. الوغ يولي عندك هي واحد على جوج سي اي ماكس او كاري عامل للكوس او كاري زائد او كاري. الكوس او كاري والسين او كاري قاعده رياضيه. كوس او كاري زائد سين او كاري شحال كيساوي لنا واحد. قاعده رياضيه تيقول لك كوس ا او كاري زائد سين ا او كاري يساوي واحد. يعني اوترومون دي تولي عندك واحد على جوج فوا سي اي ماكس او كاري. هاد التعبير هذا هو التعبير النهائي هنا الانرجي توتال. هاد التعبير هذا هو التعبير النهائي للطاقه الكليه. إذا ماذا نستنتج؟ أن التوتال بالتالي نستنتج أن التوتال تساوي قيمة ثابتة. لماذا ثابتة؟ لأن سي ثابتة إي ماكس ثابتة واحد على جوج ثابتة. إذا القيم كاملة ثابتة. إذا بينا بلي الطاقة الكلية هي عبارة عن قيمة اللي هي ثابتة غير متغيرة تنحفظ. دونك الطاقة الكلية في ال سي تنحفظ ما تضيعش لان ما عندناش المركبه المسؤوله على ضياع الطاقه. كانت هذه الطريقه الاولى لشرح كيفيه انحفاظ الطاقه في دار ال سي. ندوزو دابا نشوفوا الطريقه الثانيه. بون نتوما اللي ساهله خذوها فهمتي، اللي ساهله هي اللي وليت تخدم بها. بعض المرات راه تيفرضوا علينا شنو حنا نخدموا بها. بون دابا هما يوليو عندكم دابا هذه الاولى. من شويه نعطيكم لا دوزيام. دونك لا دوزيام هي انني غنستعمل الاشتقاق. الطريقه الثانيه اللي باش نبينوا ان الطاقه الكهربائيه في دار ال سي كتحافظ. بون هنا نستعملوا الاشتقاق. بون في الدراسه ديال الدوال باش ملي تبغي تدرس التغيرات ديال الداله فانت كتدرس الداله المشتقه وتتبين الا كانت الداله المشتقه درتي لها اشاره ديال لقيتها موجبه في الداله التزايديه، لقيتها سالبه في الداله التناقصيه، لقيتها كتنعدم، لقيتها كتساوي زيرو، صافي انها قيمه ثابته. هادشي في الرياضيات. الوغ هنايا لنبين ان اشتقاق الطاقه الكليه خلال مرور الزمن يساوي اصغر من، خاصنا نبينو انه اصغر من صفر، يعني ان الداله المشتقه تكون عندنا اصغر من زيرو، يعني خصني نبين ان الاشتقاق كيساوي القيمه اللي هي سالبه. اذا هنا عندنا الطاقه الكليه هي الطاقه الكهربائيه زائد الطاقه المغناطيسيه، والطاقه الكليه هي واحد على جوج، الطاقه الكهربائيه واحد على جوج اس او كاري، الطاقه المغناطيسيه هي واحد على جوج ال اي او كاري. لاحظوا معايا هنا كاين عندنا المتغيرات اللي عندنا شنو هما، يعني عوض الطاقه الكهربائيه بالتعبير ديالها، الطاقه المغناطيسيه بالتعبير ديالها، اللي كيتغير هو الشده ديال التيار والتوتر. اما السي ثابته وال ثابته واحد على اثنان ثابته. اذا غادي ندير الاشتقاق ديالي. ملي غنشتق ما غنشتقش يو سي، غنشتق غير واحد على، ما غنشتقش واحد على جوج سي، غنشتق غير يو سي باغون. فالاشتقاق ديال غندخل الاشتقاق على
يو سي او كاري. انا كتبها لكم على شكل رياضيات صافي باش نتوما ما تدوخوش. الوغ الشق مع الشق يو سي او كاري زائد 1 على 2 ال اي او كاري. الوغ تذكير صغيور، ملي كتبغي تشتق ان يو اس ان فانت كدير ان فوا يو اس ان موازن فوا يو بريم. كاين اللي كينسى هاد يو بريم هذا، يعني انا الاشتقاق ديالي ديال الطاقه الكليه كيساوي 1 على 2 سي. الاشتقاق ديال يو سي هي شناهي ان هنا هي 2، دونك اللي عندي هي 2 في يو سي أس 2 ناقص 1 ياك فوا يو سي بريم. لاحظتي انا ما درتش والو، طبقت غير القاعده زائد 1 على 2 ال فوا 2 في اي فوا اي بريم. متفقين معايا؟ 2 مشات مع 2 2 مشات مع 2 تبقى عندي سي فوا يو سي أس 1 اللي هي يو سي فوا يو سي بريم زائد 1 دونك زائد ال فوا اي فوا اي بريم. تري بيان. الوغ اي فوا هاد الكتابات هادو نقدر نكتبهم بطريقه اخرى، دونك نولي نقول هي يو سي فوا دي يو سي سور دي تي. نكتبها فيزيك لان في الفيزيك في الرياضيات تنكتبو بريم وفي الفيزيك كنكتبو دي سور دي تي. الوغ الا درتي هنا اكس غدير حتى هنايا اكس ياك باش ديرو لا ليزون اونتر لي دو. الا قلنا اكس بريم في الرياضيات في الفيزيك نكتبو دي سور دي تي التغير بدلالة الزمن اللي هو الاشتقاق زائد ال فوا اي فوا دي اي سور دي تي. الوغ لاحظ واحد القضية، نوريك شي حويجات. سي فوا يو سي كلشي غيقول لي بلي سي فوا يو سي أستاذ هي اي ياك. سي فوا يو سي فوا دي يو سي سور دي تي هي اي. علاقة كنا بيناها شحال هادي؟ قلنا بلي اي ايكال سي غندير هنا اونتر بارونتيز اي ايكال سي فوا دي يو سي سور دي تي. اذا الى هنا عندي البرودوي سي فوا دي يو سي يمكن لي نكتبها على شكل اي. تري بيان. الوغ يبان لك بلي عندك هنايا عامل مشترك، ها هو ندير عليه علامه، تبقى عندك يو سي زائد ال فوا دي اي سور دي تي عامل لي اي ايكال دي اي سور دي تي. الا كانت اي هي سي دي اي سي فالاشتقاق الا دخلتي الاشتقاق على اي غتدخلو حتى على دي اي سي. دونك عندك ديجا عندك الاشتقاق المره الاولى فدخلت هنا الاشتقاق، هذا ما عندوش اشتقاق دونك دخلت على الاشتقاق ولا الاشتقاق المره الاولى، وهذا عنده الاشتقاق مره واحده غتدخل على الاشتقاق يولي الاشتقاق بوغ لا دوزيام فوا ياك. عندي اي ايكال سي فوا دي اي سي سور دي تي. غندخل من هنا لهنا شنو درت الاشتقاق، دخلت الاشتقاق على هذا ودخلته على هذا. الوغ تولي عندي يو سي زائد ال فوا دي اي سور دي تي اللي هي سي فوا دي او كاري اي سي سور دي تي او كاري. شنو راني درت؟ تعوضت دي اي سور دي تي بالتعبير ديالها مزيان. دابا هذا هو التعبير ديال الطاقة الكلية، اشتقاق الطاقة الكلية. عقلوا عليه. ملي كتوصل هنا شنو تدير؟ كدير الرجوع إلى المعادلة التفاضلية ل سي في دارة مثالية ال سي. كتوصل هنا تمشي ترجع للمعادلة ديالك التفاضلية ال سي اللي كنا لقينا قبل. شناهي المعادلة اللي كنا لقينا قبل الإخوان؟ هي هادي. الوغ هادشي ضربو كامل في ال سي، شنو يولي عندك؟ من هنا نضربو كلشي في ال سي باش يبان لي هادشي اللي بين قوسين. إلا ضربتي هنا في ال سي ما غاديش تمشي لك ال سي مع ال سي، تبقى عندك غير يو سي. وإلا ضربتي هنا في ال سي تولي عندك ال سي فوا دي او كاري يو سي سور دي تي او كاري. شفتي هنا ضربت في ال سي مشات لي ال سي مع ال سي، وهنا ديجا ما عندي والو بانت لي هاد ال سي، وزيرو ضربتي في ال سي غيعطيك زيرو. إذا شوف معايا، ومنه يصبح التعبير السابق
لاشتقاق الطاقة الكلية. شنو يولي عندك هاد التعبير هذا؟ تولي عندك اشتقاق الطاقة الكلية اش كيساوي لك؟ كيساوي لك يو سي زائد اس سي فوا دي او كاري يو سي سور فواي. الوغ شوف معايا، يو سي زائد اس سي فوا دي او كاري يو سي على دي تي او كاري كيساوي شحال؟ كيساوي زيرو. نضربو في اي غيعطيك باردون في الاول ديال التمرين قلنا لنبين الطاقة تتناقص. سمحوا لي تعاودوا تصحوا سميتو في العنوان لنبين انها تنخفض ماشي تتناقص، تنخفض. فانا غلطت في العنوان ديال هاد لابارتي هادي. حنا انا كنتكلموا على التبادل الطاقي في دارة كهربائية ال سي، فغلطت كتبت لنبين ان الطاقة تتناقص. الوغ ماشي هادشي اللي خصنا نبينو، خاصنا نبينو ان الطاقة تتنخفض. تنغلط بعض المرات. بون سمحوا لي. اذا هنا زيرو فوا اي دونك. علاش؟ لانني هذا التعبير هذا كامل شحال ياخذ زيرو. باش عرفت بلي ياخذ زيرو عرفت انطلاقا من المعادله التفاضليه اللي كنلقاها. اذا اشتراك الطاقه يساوي صفر، وهذا يعني ماذا؟ يعني ان الطاقه الكليه تساوي القيمه اللي هي كيفاش دايره ملي تيكون عندك الاشتقاق كيساوي زيرو. يعني ان الداله كيفاش دايره، ان الداله المشتقه هي داله اللي هي ثابته. وهكا نكون بينت ايضا ان الطاقه تنخفض في دارة ال سي. فوالا دونك هذه لا بارتي ديالها اللي درت فيها الاشتقاق. الاولى كنستعمل فيها العلاقات المثلثيه، وهذه استعملت فيها الاشتقاق. خاصنا نبينوا ان الاشتقاق يساوي صفر. صحوها كنعاودها، ماشي الاشتقاق اصغر من صفر، خاصني نبين ان الاشتقاق يساوي صفر. جوج ديال الطرق في هاد سميتو. اغلبيه لي بروف تيخدموا بطريقه واحده. بون دابا عندكم نتوما يا زوج ابو دو شوازيغ لا بلو فاسيل دونك اللي تجيكم سهله. وتنضرب لكم موعد في لا 5e بارتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.